لا اله الا الله الله اكبر لله الحمد الحمد لله بالفضل والجود والاكرام بالكرم والمغفره একটু হতে হবে। الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد এটা ফুটাবি ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا رسول الله الذي أعطى حين جعل المؤمن بالله صلى الله